عمي وكاي خارة، هاي خارة، هاي خارة والله مصبوغات. هاي وحدة، وثاني شيء هن مرضى، هن نكايس البيهن اللي حسين مشتعل عندهن. يعني حتى لو تودي للكعبة ما حد يشتري، مو للبراجة. هاني تجيب لي تعطيني بلاش ما اخذه. هن مصبوغات وربهن الرب مالهن مشتعل. زين 127 فرخة كفيلة كل حسين بالذنب بقى 40 مشقين. والحبل جرار، هاي شوف، هي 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 هي، ها ها ها، هاي شنو هاي؟ اعصاب، شوف هاي هاي هاي. هن مرضى النبي مالهن مشتعل. هذيش ماتت كسي وحكاية اعصابك عيني يا بعد كسي. زين وانت بنتكس تطيرهن يا ابو العيوره. انت تشوف المصبوغات وطيسن طالع يطير ويضرط، بس يقول لك ارجع لابو عبوس عم يعطيني شوية قويات وتطشر وتلع وك ما ودوني يا تكوس بالديد ديد بالعن عن عن عن.